النهارده يوم متعب قوي والدنيا بتمطر. يا رب اليوم يعدي بسرعة بقى، انا عايزة اروح، تعبت جدا. انا الحمد لله كده خلصت غسيل مواعين. ما اشوف بقى الناس اللي فوق دول عايزين ايه. هاي شيف، خلصت الاكل بتاع الناس اللي طالبينه فوق؟ اه خلاص قربت اخلصه اهو. شوف انت بس هم عايزين ايه وتعالى عشان اكمل باقي الطلبات اللي هم عايزينها. حاضر ماشي. يا رب، يا رب اليوم يعدي على خير. لو سمحت، انتوا كنتوا طلبتوا مننا شوية حاجات وقلتوا لنا هنفكر في الباقي قبل ما ناجي. ايه يا ترى اخترتوا خلاص باقي الحاجات؟ اه اخترنا. انا عايز فرخة مشوية وعايز شوية سلطات ورز طبعا وشوية حاجات كده. ظبط لنا انت بقى ايه احسن حاجة عندك. حاضر من عينيا يا فندم. حضرتك، حضرتك ايه؟ ما انا خلاص، ما انا قلتلك. هو انت بتتكلم معاها ليه اصلا؟ مش قصدي والله، انا افتكرت عادي ان انا هاخد منها الاوردر. لا ما تاخدش منها الاوردر. وبعدين انا كلمتك، هو انت بتكلمها هي ليه؟ ولا انت ايه بقى يعني؟ انت عايز تحكسها ولا عايز منها ايه؟ انا والله مش عايز حاجه، انا بس باخد الاوردر ونازل على طول. لا اصل انا يعني شايفك من بدري، ولما طلعت في المره الاولانيه برضو قعدت تقول لها عايزه ايه ومش عايزه ايه. وانا مش بقولك الاوردر كله؟ انت مالك بيها اصلا؟ ما تتكلمش معاها. حاضر انا اسف، خلاص والله انا ما كنتش اعرف. يلا روح من هنا. تمام. في ايه؟ خلاص بالراحه، انت بتزعله كده ليه؟ لا اصلا ما بحبش حد يتكلم معاكي اصلا. طيب خلاص ماشي، حرام عليك يعني، الولد شغال وتعبان. انتي بتدافعي عنه ليه اصلا؟ اسكتي بقى خلاص عشان ما تعصبش عليكي. طيب طيب خلاص، انت هتبوظ اليوم يعني عشان حاجه زي كده؟ تمام. ما اشوف المره الجايه لما تجيب الاكل وكلمك ولا قالك اي حاجه انا هطرده من المكان، يا اما هشوف المدير يتعامل معاه. يا ربي انا عملت ايه بس؟ انا مش عارف هو في ايه، الناس بتتخانق معايا النهارده كده ليه؟ اليوم ده ماله؟ انا بفكر اغير هدومي كده واروح اريح في البيت احسن ما اعمل مشكله. بس هروح استأذن الاول من الشيف. شيف لو سمحت، هو انا ممكن اروح؟ لا تروح ازاي؟ هو انت مش لسه في ناس فوق هتوديلهم الاوردر؟ ايوه بس انا يعني تعبت خلاص، ما انا مش قادره اكمل وخايفه اعمل مشكله، والراجل اللي فوق ده كل شويه يزعقلي. بيزعقلك ليه يعني؟ في ايه؟ ايه اللي حصل؟ انا باخد الاوردر منهم وبسال اللي معاه عايزه ايه، راحت قالت لي ايه، راحت هي ما ردتش عليا وقعد يزعلي بيقول انت بتكلمها ليه. طب ما انت بتكلمها ليه فعلا؟ هو مش الراجل خلاص قالك الاوردر كله؟ انا عادي، انا معرفش باخد الاوردر من اي حد. لا بعد كده لما يبقى في حد انت تاخد الاوردر من واحد بس، ما تكلمش كذا واحد. طيب خلاص. طب انا ينفع امشي وحد تاني يبقى يطلع الاوردر ليه؟ لا ما ينفعش، ما ينفعش، الشفت بتاعك لسه مخلصش. طيب بس المرة دي هستأذن عشان انا يعني خايف من الراجل اللي فوق ده لحسن يزعلي تاني ولا اي حاجة. لا ما تخافش خلاص، انا هبقى اطلع اودي معاك الحاجة. ماشي شكرا بجد. يلا خد الاكل هناك اهو، انا خلصته. طيب ماشي. يا رب ربنا يستر بجد، انا مرعوب قوي منه. ماشي اتفضلوا الاكل اهو. هو انت بتديها الاكل ليه؟ ما تحطه على الترابيزه، انت مجنون ولا ايه؟ انا مش قصدي حضرتك، انا لسه بحطه على الترابيزه، هي اللي خدته من ايدي. انت كداب، انا ما خدتش حاجه من ايدك، انت اللي اديتهولي في ايدي. انا لازم
شوف صرفة معاك، انده للمدير. طب خلاص عشان خاطري انا لسه النهارده تاني يوم، عشان خاطري كده المدير هيطردني. انا ماليش دعوه، انده للمدير حالا عشان انت كده تصرفاتك غريبه جدا. خلاص عشان خاطري اي حاجه انت عايزها، ابوس ايدك رجلك اي حاجه، بس عشان خاطري سيبني عشان المدير ما يطردنيش. انده المدير حالا. في ايه يا فندم؟ ايه اللي حصل بس؟ حضرتك المديره؟ ايوه انا يا فندم، قولي بس ايه المشكله وانا اعمل لحضرتك اللي عايزه. الولد ده من بدري كل شويه يتكلم معاها، و100 مره ازعله واقول له وجه كلامك ليا، ما توجهش كلامك ليها خالص. طيب يا فندم، طب خلاص يعني إيه حضرتك عايز ايه بس واحنا هنرضيك؟ تطردوه من هنا. طب يا فندم يعني طب شوف اي حاجه تانية الا ان احنا نقطع عيش حد، يعني حرام. انا بقول المكان ده هو ده ما ينفعش معاه غير كده، لازم يطرد، يا اما هبلغ عنكم وهقول للناس كلها ان الاكل بتاعكم وحش جدا. طيب خلاص يا فندم، خلاص هو اعتبر ان هو اتطرد. ايه ده حضرتك بتقولي ايه؟ اتطرد ايه؟ انا ما كانش قصدي والله اي حاجه، انا ده لسه تاني يوم ليا، يعني ما لحقتش اعمل اي حاجه، هو بيتبلى عليا، انا ما كلمتهاش، انا حطيت الاكل وهي راحت واخداه مني. انت تاني بتكذب، بقولك انا ما خدتش منك حاجه. طيب خلاص يلا امشي دلوقتي. لا يمشي دلوقتي فين؟ انت تطرديه حالا. طيب خلاص انت مطرود، يلا امشي. مطرود يعني ايه مطرود؟ لا انا مش فاهم حاجه. انا عملت ايه بس؟ انا حظي ايه يعني؟ انا عملت ايه عشان اطرد؟ بجد انا متوقعتش كده، ايه الناس ليه كده بجد؟ انا تعبت. كل ما اروح شغل والناس تقعد تهزقني وبتزعقلي، اروح فين تاني طيب؟